ايوا يا سيدي ما تصدموش، هذه غير انا جايبه معايا واحد الحولي وغنوريكم كيفاش تقطعوه غير في الدار. واول حاجة كنبدا بالكتاف، وهذا الكتف هذا ساهل بزاف التقطع، كتبقاو تابعينه بشوية بشوية وكتحيدوا الكتف الاول وكتعاودوا تحيدوا الكتف الثاني، وهادو يصلح تبخروهم وديروا بهم بزاف ديال الحاجات. هنايا غندوزو نقطعوا الفخوضه، والفخوضه غادي تحتاجوا المقده، وهنايا تقدروا ديروا بهم طاجين، ديروا بهم قطيبات، ديروا بهم الكفتة، وتا هما الصراحة كيصلحوا في بزاف ديال الحاجات. غنحيدوا العنقره حتى هي كيف ما قلت لكم غيخصكم واحد الموس اللي يكون ماضي، وتا هي ديروا بها مروزيه. وهادو هما الضلوعه. هنايا غادي نقسمهم على جوج، النص الاول غادي نقادو باش ندير به القديد، ضروري من القديد ديال الحولي، ما يمكنش يدوز لينا العيد بلا قديد. والنص الثاني غادي نحيد منه هاد الطريف هذا اللي غنطحنو مع الكفتة. هنايا غادي ندوز نوريكم منين غنديروا ال côtelette، وهذه هي البلاصة اللي غتقطعوا منها ال côtelette، وهذه.